بسم الله الرحمن الرحيم. هنيئا لفريق فتح الرياضي الناظوري على ثلاث نقاط من العاصمة الشرقيه، خاصة المقابلة كانت مقابله نديه، لان كانت مقابله ديال الديربي ما بين حسنيه الازهري وفريق فتح الرياضي الناظور. وكنهنيو فريق فتح الرياضي الناظور على هذه النقاط المهمة في هذه المقابلة هذه، ونتمنوا ان شاء الله المقابلة الجاية يكونوا موجدين لها باش نحققوا ثلاثة نقاط من اجل ضمان البقاء في القسم الوطني هواة. وشكرا على الجميع، شكرا على الجمهور الحاضر، وشكرا على المجهودات ديال اللاعبين والادارة التقنية والمنابر الاعلامية المحليه، وشكرا على الاستقبال ديال حسنيه الازهري والجمهور ديالها. ونتمنوا ان شاء الله نتائج ايجابية، يكونوا نتائج اللي تخلي فريق فتح الرياضي الناظور في الامان. وهذا الشيء اللي غادي نقول، ونتمنوا ان شاء الله الجميع يدير يد معنا من اجل البقاء، من اجل فريق فتح الرياضي الناظور. وشكرا على الناس كاملين اللي ساهموا فريق فتح الرياضي الناظور من بعيد ومن قريب، وخاصة كاين الناس اللي داروا مجهودات، وخاصة الناس ديال رجال الاعمال ديال اللي تحركوا معنا في هذه الايام هذا من اجل بقاء فريق فتح الرياضي الناظور. وبلا ما غادي نذكروا بالسميات ديالهم، ولكن كنشكرهم، ونتمنوا ان شاء الله المزيد من الدعم لفريق فتح الرياضي الناظور ومن اجل الرياضة ديال الناظور، وشكرا للجميع. Le match était un peu difficile. Mais الحمد لله, avec 3 points, on a gagné 1-0. 1-0, c'est pas, c'est déjà 3 points. Donc on va faire tout nos possibilités pour sauver l'équipe. Donc maintenant, on dit Dieu merci. Félicitations à toutes les équipes. Bon courage. بسم الله الرحمن الرحيم. كالعادة كنشكر سبور ناظور على التغطيات المقابلات ديال la région ديال الاقليم الناظور الشرق على الصعيد الوطني. الحمد لله، المقابلة اللي كانت مع حسنيه لازاري كانت مقابله قويه، كانت النتيجة لصالحنا، ثلاثة النقاط اللي غتعطينا واحد الشحنه، واللعابه ديالنا اللي غيتحرروا من الضغط اللي كان، لحقاش اللعابه ديالنا الله يحسن عاون كان عليهم واحد الضغط كبير. الحمد لله، ثلاثة النقاط اللي يخليهم يلعبوا، يخرجوا من واحد la pression ديال المرتبة المقابلة الاخيرة اللي كانت علينا الضغط كبير. الحمد لله، المقابلة الجاية عندنا وداد تماره، كنتمنى تكون من نصيب لينا باش ان شاء الله نصوفيو هذه الفرقة اللي حرام زعما تنتحر في هذا القسم هذا، ونتمنى في هذه المرتبة هذه. ونتمنى من الله تعالى اعيان المدينة ولا السلطة المحلية تعطينا اليد المساعدة والدعم المادي والمعنوي لهذا النادي هذا اللي كيتنفس بالتنفس الاصطناعي. وشكرا لسبور ناظور مرة اخرى. سبورت ناظور، الحمد لله حققنا الفوز نهار ثلاث النقاط سيتاس وجده سي زاري. الحمد لله، يجن فرحه لا تصور. ايوا انه تشكا الجمهور ماري ديال الى ترى فتح المكتب المسير مارا يلعب نيجي المجهود الطاقم سبورت ناظور الاخوان مارا. شكرا، السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية سبورت ناظور في المجهودات نسيتك، تحية عطرة مرة الإخواني ذي سي زاريوح، سي البشيري، سي مش قانوني تو. الأهم سي بن عمر. Partie ذا 3 points تغنوز 3 points نكسي 3 points قنقح نقح ولله الحمد. نتمنى ان شاء الله الفتح تضمن البقاء بنسبة كبيره، ولو انها في قضايا مزوار ذي القسمة قد قيم ذي سعاد. السيتي ان شاء الله عام دي كوان عام نوانس اندوري نهار نتيرا خلينا نشينا نقعد تزرا يضنض partie ذا باركان يضنض توغت كين غذي ذي deuxième série، توغت كين غذي الهوات نهار قد تيرا خ كاس الاتحاد الافريقي نشي الفتح قد عاد الدورة. ثاني تذي رسالة للمسؤولين قبل المجهودات نوم وبرا بطبيعة الحال المجهودات المكتب ذي لعاب عند كرشي، ولكن المسؤولين انت غاسن يجن يشوفوا صدام قرن ما خصنا ذيك الفوس نسان باش انه الفتحة الور تيرا في مصف الكبار. ايوا وشكرا.